بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم، مازال في اللون. اليوم جبت لكم وصفة دواء لرجل مسن عنده أكثر من قرن، الله يبارك. وهو خرف شوية. قال لي لبنت بنته عفوا كاين مرض منتشر في هذه الأيام. وقالت له بنته كاين يا بابا، بصح ما لقوش دواء لهذا المرض. ثم قال لها راح نقول لك وصفة لازم كل الناس تعرفها، يشربوها يوميا قبل النوم في الليل حتى يلقاو دواء لهذا المرض. وهي وصفة سهلة جدا، وهي عبارة عن ثوم وزيت زيتون، مكونين موجودين في كل بيت. نأخذ حبة من الثوم. لازم نهرسها كما تشوفوا، لازم هذه الطريقة. كما تعرفوا زيت الزيتون والثوم لهم فائدة، يعني فوائد لا تحصى. نأخذ هذاك الثوم نحطه في فنجان، ونزيد له ملعقة كبيرة من زيت الزيتون، ونحرك المكونين جيدا. وهكذا قبل النوم نشربوا هذاك الزيت. كما قلت لكم له فائدة يعني كبيرة بزاف، هو مقاوم لهذا المرض. وهذه الوصفة راح تمدنا مناعة لجسمنا باش يقاوموا. كما قلت لكم هذه رسالة من الشيخ إلى كل الناس أنهم يديروا هذه الوصفة. كما قلت لكم هو كبير يعني يخرف شوية. ربي يسترنا من هذا المرض ويرفع عنا الوباء عفوا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.